شفت يعني شكد شفت بالاحجار، بس ما شفت مثل هذه بيها. واكو اشياء تبين اكثر، هاي العين، تفاصيل عين، السواد، الدمارات. يعني حاول بالضوء اطلعها لان احد الاخوة طلب من عندي. يعني شفت اشياء هواي بس ما شايف مثل هاي بصراحة. هذا راس الافعى وهذا وجهها، هذا الوجه مالتها واضح، شوفوا.